أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم قولها. ما شاء الله تبارك الله، اختراقات، جواسيس صار عندنا، عملاء في شركات ضخمة. طبعا انت تحسب انهم يعني جالسين دحين يخترقون الحوثي ولا يخترقون ايران ولا يتجسسون على المخابرات الامريكية. لا لا لا، تجسس على مواطنين مش طبيعيين يا رجل. الجماعة واصلين لليفل عالي جدا في التخلف. يعني أنا لما كنت أقلب صفحات التاريخ وأقرأ في سير الدكتاتوريين، صحيح كلهم مجرمين وحشيين، لكن كثير منهم الحق قال كانوا على قدر عالي من الذكاء. يعني لا نروح بعيد، شوف عندك المستبدين اللي مروا على روسيا مثلا، اللي مروا على الصين، حتى إيران. إلا عندنا استبداد مع غباء مركب، وهذه خطيرة جدا. Two former Twitter employees have been charged with spying for Saudi Arabia. ما في قناة لو جابت سيرتنا. Security scare at Twitter. Federal prosecutors have accused two former employees of manipulating the social media platform to spy for Saudi Arabia. خلينا نشوف الفوكس نيوز حق ترامب. Says the Twitter employees are accused of accessing users' email addresses, birthdays, and some other personal information from more than 6,000 Twitter accounts. And these were folks who were seen as critics of the Saudi government. خلينا نشوف CNN. Two former Twitter employees accused of spying on behalf of Saudi Arabia. According to the Justice Department, the two men, one a Saudi national, one a U.S. citizen, allegedly used their access to target known critics of the Saudi royal family. خلينا نشوف الجزيرة كيف تتكلم عنه. Two former Twitter employees have been charged with spying for Saudi Arabia. خلينا نشوف هذول ايش عندهم. This 26-page indictment lays out the FBI's case against Twitter employees who leaked private data to the Kingdom of Saudi Arabia and the Saudi royal family. The two key players are Ahmad Abamu and Ali Al-Zbara. The FBI says the pair, bribed at first with a fancy watch and then hundreds of thousands in cash, gave up information on dissidents of Saudi Arabia. الله. News tonight, federal authorities have charged two former employees at Twitter with spying for Saudi Arabia. حتى هذول كمان. Prosecutors accuse the two former Twitter employees of spying on upwards of 6,000 Twitter accounts, some of whom were known Saudi critics. ما صارت والله يا جماعة. محررين شغالين اوفر تايم على حسنا. Okay, is Mohammed bin Salman's main tactic in regard to government critics just to lock them up? This extraordinary indictment yesterday by the Department of Justice against Twitter employees who were working for Saudi Arabia. وش معقول كذا والله؟ طب ايش السالفة؟ أنا ما عندي مشكلة إن الواحد يحب الأنمي ويتفرجه بشغف. الأنمي فيه ثقافة حلوة وروح مرحة، بس ما توصل سالفة إنك تبني دولة كلها على الأنمي. فضيحتنا اليوم يا جماعة عن الجواسيس الثلاثة. الأسبوع اللي راح وزارة العدل الأمريكية نزلت مذكرة اتهام أعدتها الاف بي اي. مصايب والله مصايب. علي الزبارة، مبتعث وموظف سابق في شركة تويتر، حاليا مدير جمعية مسك الخيرية التابعة لمحمد بن سلمان. على فكرة هذه الصورة حقيقية من الاف بي اي، مش احنا اللي مسوينها. أحمد جبرين، انتربرنور في بزنس السوشيال ميديا، عصامي يبدأ من تحت ويوصل فوق. أحمد أبو عمو، لبناني أمريكي، موظف سابق في شركة تويتر. والغني عن التعريف الأستاذ الساعد الأيسر، الرجل الأمين اللي كنا نحسب أنه أعقل من سعود بس طلع زيه، مدير مكتب مبس ومدير جمعية مسك السابق. صراحة والله صعب علي أشوف أبناء بلدي على قائمة المطلوبين في الاف بي اي. يعني مو لو جيت عندي قلت لي يا ولدي يا حبيبي يا عمر أعطينا شوف الخاص حقك،
بقول لك تفضل، مو كله طبعا، اغلبه. لو قلت لي اعطيني جوالك بعطيك هو. ليش الفضايح هذه كلها قدام العالم، وسي ان ان وبي بي سي ونيويورك تايمز وواشنطن بوست واخبار؟ ليش؟ ما كان له داعي الكلام ده كله. يعني كم مره تم اختراق؟ مش ما حد درى عني. ليش تكرر نفس العمليه من 2015 ودوله كامله جالسه تجسس على العبد الفقير؟ الله، انا ايش كنت اسوي في 2015 في غرفه النوم؟ والله في غرفه النوم. خذكم بجولة في هذا الاستوديو العظيم الذي يكلف عشرات الألوف من الدولارات، فكونوا معنا. كان يا مكان في قديم الزمان قبل 5 سنوات تحديدا في عام 2014 جاءت شركة علاقات عامة تمثل السفارة السعودية في أمريكا وتواصلت مع إدارة تويتر. قالوا لهم في شخصية إعلامية ونبغاكم يا حبايبنا توثقوا له الحساب. إيش سووا؟ راحوا لواحد اسمه أحمد أبو عمو. طبعا أبو عمو موظف في إدارة الإعلام في تويتر. بدأ تواصلوا مع الشركة بخصوص موضوع التوثيق. بعدها بكم يوم جاء إيميل من شيء اسمه المجلس السعودي الأمريكي للأعمال التجارية. يا ترى إيش كان يبغوا هذول؟ كانوا يبغون يرتبون زيارة لفريق من رواد الأعمال السعوديين، يعني يجي يوريهم مبنى تويتر وكيف الشغل هناك ماشي. بعدها بكم يوم قال له اسمع، ترى في واحد من اللي بيحضرون اسمه بدر العساكر. وكذا حبيبنا أبو عمو بدأ يتعرف على بدر العساكر. اتفقوا أنهم يتقابلون في لندن آخر السنة. وقتها الأستاذ أحمد الجبرين كان جاي أمريكا على فيزا طالب. وبعد فترة من تعارف بدر العساكر وأحمد أبو عمو دخل في الخط وطلب اجتماع من أبو عمو. ليش؟ قال لك لنقاش مصالح مشتركة. والعهد على مين؟ على FBI. ترى ماني قاعد أعطيك من كيسي، كل الكلام هذا مسجل في تقارير وتحقيقات FBI. لا تجي بكرة تقول عمر كيس عليه. إلا ما قلت لي كيف كانت التجربة أمريكا يا أستاذ جبرين؟ جدا ممتازة مثرية صراحة، استفدت منها كثير. الجبرين قال في الإيميل اللي أرسله لأبو عمو ترى أنا مستشار لشخصية VVIP في الأسرة الحاكمة. وفعلا في 20 نوفمبر 2014 حصل أول اجتماع بين الجبرين وأبو عمو قدام مبنى تويتر في سان فرانسيسكو، قبل لا أبو عمو يمشي لندن عشان يقابل الأستاذ بدر العساكر هناك. الجبريل أرسل له إيميل بلغة ركيكة يقول له أنا متأكد أنه بتعاوننا سنحقق أهداف تويتر في المنطقة. بداية ديسمبر 2014 أرسل بدر العساكر لأحمد أبو عمو يقول له أنا في باريس وبعطيك خبر أول ما أنزل لندن. وفعلا بعدها بيوم واحد تقابلوا في لندن. وما مر أسبوع إلا وحبيبنا أبو عمو بدأ يخترق ويدخل حسابات سعودية في تويتر، يشيك على الإيميلات وأرقام الجوالات اللي مربوطة في الحسابات، يعني تشيك خفيف يعني من برا خارجي. في 27 ديسمبر أبو عمو بدأ يرسل لمحلات ساعات فخمة، يحاول يبيع ساعة يقول إنه اشتراها من لندن $35,000، يعني 130,000 ريال سعودي. هذه غنايم، هذه غنايم أول غزوة مباركة في لندن بفلوسكم طبعا. بعدها بشهر واحد على بداية 2015 الFBI رصدت 6 مكالمات بين بدر العساكر وأحمد أبو عمو. صار الشيء اعتيادي، كل 2-3 تصير بينهم مكالمات. ألو حبيبي، هلا مساك الله بالخير، شو أخبارك؟ أهلين تقبرني، كيف الحال؟ عساك بخير إن شاء الله أمورك؟ بالله الله لا يهينك شوف لنا حساب فلان وعلان وفلان لك ولك مو على عيني. طيب مشيت الأمور على هذا الحال، على هذا الحال اخترقني واخترقك وارسل له ويرسل لك وشغل وساعات وهدايا و100,000 و200,000 وساعة من هنا وبوكسر من هناك، وشغال صاحبنا على حس المواطنين. ما مر أسبوعين إلا وبدر العساكر محول 375,000 ريال لحبيبنا أبو عمو، برضو من فلوسكم. في 5 مارس العساكر كلم أبو عمو 11 مرة، وبعدها بيومين الFBI لقى DM من أبو عمو للعساكر يقول له سوف نمحي الشر من هيدا العالم يا أخي.
فجأة بدون سابق انذار استقال ابو عمو من منصبه في تويتر ونقل من سان فرانسيسكو لسيارة. راح اشتغل عند مين؟ الأصلع الزميل. في 25 يناير 2016 نزلت له حوالة 375 ألف ريال من حساب بدر العساكر، مقابل أنه يكلم زملائه السابقين عشان يقفلون حسابات. ما هي عاجبة حكومتنا الرشيدة، يعني تعرفون أنتم يعني حكومة السعودية العظمى، السعودية العظمى يزعجها تغريد عصافير في تويتر. وكذا وصلنا نهاية مغامرة أبو عمو مع بدر العساكر، ألين الرجال انكفش قبل أسبوعين في القضية. الآن يواجه القضاء الأمريكي بخصوص كل التهم اللي وجهت عليه: تجسس لدولة أجنبية وكذب على FBI. نرجع للحلو هذا. في 16 فبراير 2015 الجبرين رفع سماعة على الزبارة المبتعث السابق اللي كان شغال في تويتر، وفي يوم 19 أرسل له علي الزبارة الCV حقه. يوم 20 تقابلوا وبرضه رجعوا ينزلون صورهم مرة ثانية. بعدها بكم شهر بدر العساكر ومحمد بن سلمان جو واشنطن زيارة. الFBI لقت رسالة في جوال علي الزبارة لزوجته في ذاك اليوم، يقول لها في موضوع مهم بتكلم معاك فيه بعدين. جاتني دعوة شخصية من مكتب محمد بن سلمان في واشنطن، لازم أسافر الليلة وبكرة راجع. بعدها أرسل الجبرين يقول له ترى بدر كلمني ويقول إنه قال الجماعة عني ودهم يقابلوني. في 13 مايو الزبارة نزل فيرجينيا واخذ له أوبر على بيت مملوك لموظف في السفارة السعودية. في نفس اليوم الجبرين وصل لنفس البيت وماخذ أوبر، بس جيمس بوند يعني على أساس إنه أندر كفر، يعني قال للسواق يوقفه في التقاطع اللي قبل البيت على أساس ما حد يعرف هو وين رايح وين جاي. هو دخل البيت من هنا والزبارة طلع من هنا بيلحق على طيارته. قام طلب أوبر. تدرون مين اللي جاه؟ أيوة هو نفس الشخص اللي نزل الجبرين قبل التقاطع. الزبارة رجع سان فرانسيسكو، ما مر أسبوع إلا والرجال فشخلوا 6000 يوزر، وبحكم منصبه كمهندس مش زي صاحبنا اللبناني قام يقش كل شيء في الحساب. اللبناني كان شوية يجيب إيميلات، أرقام تليفونات، أسماء، لا هذا يقش الحساب كامل، يدخل الحساب يشوف أنت إيش تقرأ وإيش ترسل وتكلم مين ومين يكلمك كله. في 7 جون الزبارة كتب نوت في جواله رسالة لبدر العساكر تقول: معالي المستشار، ودي أطلب رأيك في موضوع معين. توني شفت إعلان الوزارات عن المكافآت، تتوقع ينطبق علينا؟ وش رأيك؟ اسألهم. طبعا كان يتكلم عن إعلان وزارة الداخلية مكافأة 5 مليون ريال لكل معلومة تؤدي لإحباط عمل إرهابي. بعدها بأسبوع دق بدر العساكر على الزبارة وتكلموا 7 دقائق. بعدها قام علي الزبارة واخترق له 5502 حساب وحوش كل اللي فيها. في 19 جون اخترق حسابي. بعدها بشهر الرجال كان نازل السعودية إجازة، والFBI لقوا نوت كاتبها ذاك الوقت يقول: خدمناهم ما قدروا جهودنا، ودي بمنصب عالي يؤمن مستقبلي ومستقبل عائلتي، بس هم الوطنيين احنا الخونة. الرجال رجع أمريكا كمل عمله كم شهر. في 3 ديسمبر 2015 قدم استقالته من الإيميل وهو في الطيارة راجع السعودية. خلال شهر من استقالته وعودته للسعودية بدأ الزبارة يشتغل ويرسل للناس عن طريق إيميل تابع لبسك، وبدأ يظهر للعلن أن الرجال شغال هو بدر العساكر وأحمد الجبرين لمحاولة السيطرة على مواقع التواصل الاجتماعي في السعودية. وأنا على بالي بس دلين، مو كلامي هذا، ترى كله من الFBI. بس كويس واضح في الأخير أن الرياجيل أعطوها اللي يبيه. ما شاء الله تبارك الله. وكذا تكون مغامرة الزبارة الجميلة مع الجبرين والعساكر انتهت. نهاية سعيدة للجميع، خاصة البلد. ما شاء الله تبارك الله. تخش تويتر تتجسس عشان تخترق لك كم حساب من حسابات المواطنين، وفي النهاية فضيحتك تصير عالمية. عرفت ايش طابخ على العشاء أنا اليوم؟ ممكن احنا جماعة قاعدين نمزح ولا البعض يشوفنا قاعدين نفرفش في الموضوع، بس انتم متصورين انه دولة تجند الجنود وتجيش الجيوش عشان تشوف مواطنين ايش قاعدين يقولون في الخاص؟ والله ترى شيء خوف، يدلك على حجم الاضطراب اللي احنا عايشينه. يعني انا بفهم، انا استوعب، سهل جدا افهم انك قاعد تجسس على ايران، انت بينك وبين ايران حرب. افهم انك قاعد تحاول تخترق حسابات حوثية،
تبغى تخترق حساب تميم في تويتر، تبغى تخترق حساب عزمي بشارة، تبغى تشوف ايش جالسين يقولون اعضاء الكونغرس الامريكيين. ايش تبغى تشوف عندي؟ قل لي ايش تبغى عندي؟ عندي انا ايش تبغى؟ ايش تبغى تشوف عند مجتهد؟ ايش تبغى تشوف عند الف وباء وجيم ودال؟ ليش حالة الرعب هذه اللي تعيشها البلد؟ ليش؟ ورغم كذا ما ننسى هذه الممارسات وهذه السلوكيات ممكن تكون أودت بحياة أشخاص آخرين. في أشخاص إلى اليوم انكشفت هوياتهم بسبب تويتر، ما احنا عارفين عنهم أي شيء، ما حد يعرف عنهم أي معلومة، أهاليهم حاولوا يوصلون لهم حتى هذا اليوم ما في أي خبر. تركي الجاسر مثال، عبد الرحمن السدحان مثال. إلى هذه اللحظة ما يقارب أكثر من سنتين أو ما يقارب السنتين أهاليهم يبغون خبر واحد عنهم، ما في خبر. يا أخي قل لي ولدي حي ولا ميت، قل لي ولدي تعذب ولا باقي، قل لي ولدي إيش صاير فيه. أهاليهم يسألون عنهم، تكلموا عنهم، خاطبوا الحكومة، توجهوا إلى الوزارات، توجهوا إلى القطاعات الحكومية، أعطيني طرف خبر واحد، قل لي ولدي حي ولا ميت. أي ظلم نعيشه، أي حالة وصلنا لها. أسرة كاملة ما زالت تبحث عن خبر واحد عن ابنها، يبغون يطمنون. إذا كان ولدي حي أبى أكلمه، إذا كان ميت وريني قبره وأصلي عليه، وريني جثته إن بقيت له جثة. كل هذا عشان حسابات في تويتر. دولة عظمى وتصاب بالجنون عشان حسابات في تويتر. قال عظمى، قال يا ليت الأسبوع هذا كان بس هذه الفضايح فيه. لا ما شاء الله تبارك. تعرفون الياباني أبو 45 مليار في ساعة؟ It's not true. Okay. 45 minutes, $45 billion. أوكي 45 في 45. $1 billion per minute. طلع الرجال الله يهديه قاعد يلعب بفلوسنا. هو مو قاعد يلعب، هو جايب العيد يعني. شوف معي. 45 minutes, $45 billion. اوكي. والرجال هذا كان مسوي الصندوق حقه، سماه صندوق الرؤية. ترى مش صندوق رؤية محمد بن سلمان، لا هو سماه صندوق الرؤية، أبو 100 مليار. الصندوق هذا خسر 10 مليار دولار في آخر 3 شهور. في آخر 3 شهور بس. المشكلة مو هنا، الشغلات هذه تحصل طبيعي في عالم الاستثمارات في الشركات الناشئة. عشان كذا ما في صندوق سيادي صاحي يستثمر في هذا القطاع. يعني من الأخير ما بس ماخذ فلوس البلد وحاطها في استثمارات خطيرة ممكن تتبخر 45 مليار دولار في أي لحظة. هنا المشكلة لما يكون عندك واحد مو فاهم أي شيء ومتهور وما يحسب حساب الأمور زي ما يدل تاريخه الأسود. لما يكون عندك زي كذا إنسان ماسك فلوسك ومدخراتك وبلدك وثرواته، لازم تحط يدك على قلبك، لازم تخاف، لازم تتوقع الخازوق في أي لحظة. يعني أنت متخيل فاشل في السياسة والحروب والاغتيالات والتجسس وفجأة بيصير ناجح في عالم المال؟ لا طبعا، الفاشل طول عمره يبقى فاشل. انتبه يضحك عليك. لا ولسه الخير جاي. الياباني قاعد يمهد لنا من الحين انه في بلاوي جايه قدام. ها شايف كيف؟ قد اعذر من انذر. اليوم مر اكثر من شهر على هاشتاج العاطلين. ناس تتفاعل عاطلين عن العمل، عاطلين يعني ما عنده شيء ثاني يسويه، يعني حيقعد لك اكثر من شهر. ما في ولا مسؤول واحد طلع يصرح، ما في ولا مسؤول واحد قال والله يا اخي صدق مساكين خلينا نقول سنصحح الاوضاع. لا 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 لا، اللي طلع لك بيان يقول لك هذول ايدي خارجيه، واللي يقول لك عزمي، واللي يقول لك خلايا كندا، يقول لك ملايين العاطلين، يقول لك لا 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 اي واحد يغرد في الهاشتاج ترى هذا خاين للبلد. طيب بينما احنا قاعدين نبحث في الموضوع لقينا شيء مهم وخطير جدا. والله يا جماعه شيء محزن، وعود تخديريه بالوظائف، اشياء عجيبه. لو تشوف معايا الارقام اللي بتطلع الان ممكن نوصل 3-4 مليون وظيفه بالراحه. شوفوا معايا، ابدا عد.
في خبر عجيب هنا يا جماعة. السعودية جابت WWE هيئة الترفيه. طبعا طلع واحد من مصارعي WWE يقول هذا من أضخم المبالغ اللي أخذتها في حياتي. Got a call to be in the Greatest Royal Rumble in Saudi Arabia and had no interest. Then was offered a certain amount where I was like, how much money are you guys getting paid? Because usually we make this and the company makes this. But when I'm making this, I'm like, what the are you getting paid? طبعا المصارع ما وقف هنا، جلس يجلدنا ويسلخنا ويطقطق على السعودية رايح جاي، في النهاية أخذ الفلوس. مو هنا المشكلة. الجماعة وقعوا عقدهم مع WWE على عرضين بقيمة تقريبا ما بين 300 إلى 500 مليون دولار. يعني أنت تتكلم عن 2 مليار ريال سعودي عشان مصارعة بس. طبعا ما في اقتصادي واحد في العالم، واحد يقول لك إنه هذا الشيء من الاستثمار يدخل فلوس على البلد، ما في. لذلك إحنا نأخذها من باب إنه الهدف تسويق. حلو؟ طيب لما يكون الهدف تسويق وتجيب WWE، جماعتنا ما خلوا الموضوع يوقف هنا، سحبوا على الرجال ما أعطوا فلوس، أخروا. قام المسؤول عن WWE وراح وقف العرض. طبعا الآن جماعتنا معروفين بالدهاء والحنكة، خلوا كل نجوم المصارعة يتعطلون في الطيارة، بدل ما يرجعون لأمريكا بنفس الليلة ولا بعدها بكذا ساعة، عطلوهم مش عارف 17-20 ساعة تقريبا في المطار. أنت منعت عني العرض عشانك زعلان، طيب أنا أعطل لك المصارعين. طبعا اليوم اللي بعده كان في مصارعة المفروض تقام في أمريكا، لكن أغلب النجوم ما جو، وانتشرت الفضيحة دوليا. يعني الآن باختصار شديد، $500 مليار اللي أنت صرفتها على المصارعة وبتدفعها غصبا عنك على المصارعة، لا دخلت لك مداخيل اقتصادية، ولا رفعت من اقتصاد البلد، ولا وظفت عاطلين، والجزء الأهم إنك تبي تسوي دعاية وترويج لنفسك في العالم الغربي، راحت ببلاش وانقلبت عليك فضيحة. أنا ايش أسوي معكم؟ طبعا السحبة في المصاريف إنك ما تعطي ناس حقها، أنا توقعت إنه الموضوع بس على جماعة WWE. اكتشفت فيديو منتشر في مواقع التواصل الاجتماعي في تويتر تحديدا عن مجموعة من المواطنين جالسين يطالبون بحقوقهم من هيئة الترفيه وما أخذوا شيء. حسبي الله عليهم، حسبي الله عليهم. من 5 العصر وحنا احنا منتظرين ولد الحين ما سلمونا رواتبنا. العالم كلها منتظرة وللحين ما سلموا رواتبنا. من 5 ساعات، من الساعة 6 المغرب لين الساعة 10:30 الليل. طبعا طلع تركي آل الشيخ، وصل لمرحلة من التوتر والانفعال. لا شوف أحد يتكلم، أي واحد يشتكي يعرف يوصل لي، اللي يشتكي بمواقع التواصل يا ويله. طبعا ما هذا تركي آل الشيخ، اللي انتقد تركي آل الشيخ انسحب في البلد. شيخ قبيلة عتيبة إلى الآن في السجن باقي محبوس لأنه انتقد الترفيه. تبغى مواطن مسكين جالس يطالب بحقه في التوظيف يتكلم بأريحية في تويتر؟ يا ويلك حتى تشتكي، ترى ما أخذت راتبك ولا ما أخذت مكافاتك ولا انسحب عليك من هيئة الترفيه وطلعت تشتكي، يا ويلك لا أسمع صوتك. الله، بصيص أمل كذا، شمعة وسط الظلام. طبعا حبايبنا في الكويت سووا تجمع أو تظاهرة سموها بسم صخت. طبعا يشتكون من الفساد والاستبداد والقمع والأحكام الجائرة، ويريدون تحريك الأمور القضايا في ملف البدون. طبعا الحمد لله عدت الأمور على ما يرام، تجمعوا الناس قالوا اللي في راسهم بدون أي مشاكل، ما حد مسكهم في الشوارع وضربهم. ترى تصير أوقات حتى في الكويت يضربون، يعني يطلعون مظاهرة صح بس يجلدونهم في الشارع أحيانا، بس المرة هذه لا، يعني في تحسن. طبعا هذا الليفل والمستوى العالي من الحريات احنا لسه ما وصلنا له. طبعا حبايبنا الكويتيين جلسوا يهيطون علينا، يقولون عندنا حرية، برلمان ومجلس أمة، بس حلو، الحرية معدية، الحرية معدية. لذلك أنا كنت حريص وكنت أتكلم مع بعض حبايبنا من الشباب أقول لهم لا، لازم ندعم هذا الحراك، حتى لو البعض يقول ما يخصك. لا يخصني، لا، اللي يصير في الكويت يخصني، اللي يصير في الإمارات يخصني، اللي يصير في قطر أكيد يخصني. لطالما كانت الكويت ملهمة لنا في الخليج، يعني سابقين بخطوات في باب الحريات، نعم صحيح، لكن الكويت اليوم تتراجع.
الأحكام التي صدرت ضد كثير من النشطاء السياسيين محزنة. الرموز والشخصيات الكبرى في الكويت اللي خرجت وفضلت المنفعة على أن تبقى بالكويت، وخروجها موجع للبلد. كلنا نقول في يوم من الأيام نتمنى نصل لما يوصل إليه الكويت، نتمنى يكون عندنا برلمان وحالة من الحرية زي الكويت. لكن الكويت اليوم بدأت تقلد جاراتها. لا، احنا نبغى نقلد الكويت، احنا نبغى نكون لنفس المستوى اللي وصلت الكويت. ما نبغى الكويت ترجع ورا، نبغى الكويت تتقدم عشان نتنافس معها ونوصل في يوم من الأيام لنفس المستوى اللي وصلوه، وإن شاء الله نوصل كلنا لما هو أعلى من ذلك إلى الأمام. في خبر جديد، بدأوا يفرضون اليوم على المواطنين رسوم زيادة أو رسوم إضافية على التذاكر، 30 ريال تقريبا. طب ليش؟ قالوا هذه الضريبة موجودة ترى في أوروبا. ألست تدفع هذه الضرائب في مونتريال؟ 30 دولار على يا أخي أدفع إن شاء الله 30,000، بس أقدر أقول الرأي بأريحية. أقدر أقول رأيي وماني خايف إنه في أحد بيجي يقطعني. أقدر أكتب أقدر أنتقد رئيس الوزراء، أقدر أجلده وأنتقده وأعارضه وأصوت ضد حزبه وما حد يسوي لي شيء. ما حد بيجي يسحبني في الليل، ما حد بيسجن أخواني عشانه حاقد ما قدر يوصل لي، ما حد بيمسكني ويقطعني بمنشار، ما حد حيسجنني عشان تغريدة واطلع مع فايز المالكي. ما عاد القضية تمشي تغريدات، صح؟ تغريدات شفت الوطن وذا غروبك يعني. بالله عليك هذه ساعة استخدام التويتر السياسية اللي مالك فيها ولا تدخل في مهاترات ما لها داعي. هذا درس هذا درس طبعا ان شاء الله لكل السبيل. طبعا بعدين انتم ما تعرفون تقلدون اوروبا وكندا وامريكا الا وقت ما تجي على جيب المواطن. ما تعرف تقلد امريكا واوروبا في الحريات، في الديمقراطيه، في حقوق الانسان، في حق التعبير عنه. ما تعرف الكلام ذا. يا ضرايب يا رقص، ما في شيء ثاني. سوينا لكم فقره جديده اليوم، بنجيب الكومنتات اللي في اليوتيوب وناخذها بقراءه عشوائيه ونعلق، يعني نشوف ايش الافضل. ممكن في اشياء جديده، ممكن في انتقادات سليمه فعلا، وممكن في اشياء من جنبها، بس لازم نكون مستعدين. نبدا نشوف. هذا يقول لك شوف من يوافقك الراي، كلهم من اعداء الوطن، كلهم. يعني في ملايين الان من اعداء الوطن ما شاء الله مسنترين، ملايين. يا اخي استح على وجهك، كلامك كله منتقى. منتقى يا جماعه، انا بقعد ايش اسوي لك؟ في فريق ناس قاعدين يكتبون سكريبت هنا. كلامك كله منتقى ولا يمثل الحقيقه، واخطاء الاشخاص لا تسقط على الدوله. الله يحفظ حكامنا من اشكالك، الله يحفظهم ان شاء الله، يرزقهم الشهاده في الحد الجنوبي. يقولوا امين. هذا هنا يقول لك ليش ما تترجم مقاطعك الى الانجليزيه لتصل الى اكبر شريحه اللي معي؟ لا، مترجمه، كل المقاطع الماضيه مترجمه، في ناس مختصين فريق يترجمون وشغالين ترجمه ما شاء الله تبارك الله. هذا يقول انا ما عاد اعرف من اي ديانه انا. ضربت معاه، يقول انا ما عاد اعرف من اي ديانه انا الصراحه، وربي ضرب مخي. لا، وصح ان الاوضاع ملخبطه عندنا، بس طالما انك وصلت المرحله هذه فمعناته عندك مشاكل اكبر من انك ما تعرف وضعك. طفشنا من اشكالك، كل يوم قطه تدفع لك فلوس. اخي قول ما شاء الله يا اخي. ايش الحسد هذا؟ كل يوم قطه تدفع لك فلوس ولك اشكالك وتقعد تنبح، ما تدري ان الناس صارت واعيه وتعرف كل احوال العالم بالجوال. والله ما كنت ادري انا صراحه. اسمه محمد الزهراني المشكله. تحيه للزهرين. صراحه يا عمر ابدعت، ما كنت فاكر راح تقدم هالبرنامج بخفه الدم هذا. شكرا. والابداع في اختيار المواضيع الحساسه لكل الامه العربيه. شكرا جزيلا. هذا يقول والله العظيم جميع المحاور اللي ذكرتها غير صحيحه ولا تمت للواقع بصله. غير ذلك نفس المحاور تذكرها في كل الحلقات، مما يعني انه لا يوجد لديك اي محتوى تقدمه في برنامجك الضعيف. ولا تنسب نفسك المملكه لانك حيث انك هارب وخايف. الغبي من يصدق هذه الخرافات التي تقولها انا مواطن سعودي والحمد لله حكومتنا تقف بصف المواطن اولا. طيب اين الجثه؟ سلوك الوطنجيه مرفوض، لكن وجود الرؤيه مهم جدا وتقدم كبير. اذا التنفيذ كان غلط فلا نلوم الرؤيه بل المنفذين. مين المنفذين؟ امي يعني قاعده تنفذ الرؤيه؟ مين؟ قل لي مين؟ الرؤيه يقول اذا فيها شيء غلط الرؤيه مقدسه لا تخطئ. اذا فيها غلط ترى مش الرؤيه غلط، معناته المنفذين. مين قاعد ينفذ؟ حسبي الله عليك يا ابو اذاني كبيره. يا اخي ترى يا مخرج شوفوا لنا حل مع الاذاني، غطوها ولا والله نص الكومنتات على الاذاني.
البرنامج هذا يقول برنامج كل حلقة يثبت تطور ومتابعته الأحداث، هذا الصوت الذي بحاجة إليها لكثير لوعي الناس. شكرا عمر فريق البرنامج، شكرا جزيلا لك. الشيخ الدقيقة الأخيرة الارتجالية كانت قوية إلى ما يبطل، شكرا لك. أتمنى من عمر أنه يبتعد عن الاستهزاء بالمتدينين، حتى ولو كنت تشوف بأنهم علماء سلطان أو بيخالف الشريعة انتقدهم، ولكن بعيدا عن الاستهزاء، لأن يصعب علينا أنه نشوف شخص له علم في الدين ويتم وضعه في صور تدعو للسخرية. لا تحترمهم لذاتهم ولكن احترمهم من باب أنهم مطلعين على علم شريف. يا سلام عليك. اللي ما احترم نفسه كيف تبغى نحترمه؟ اللي ما احترم العلم اللي بين صدره وما احترم قال الله وقال الرسول التي يتغنى بها دائما، كيف تبغى الناس تحترمه؟ على العكس تماما. من أهم الأشياء التي يجب أن تقدم أن تقوم بهدم الصنم، والصنم هو كل شخص ينظر الناس إليه بتقديس، بنوع من أنواع الإعجاب والإكبار، وهو في حقيقته ما يزال بوقا من أبواق السلطان. شكرا جزيلا لكم. هذه الكومنتات اللي معنا. السلام عليكم. من الطبيعي والمفهوم أن تقوم الدول بعمليات التجسس ولو ضحت بسمعتها من أجل ذلك حماية لأمنها القومي، لكن تتجسس على من؟ خصومها؟ أعدائها؟ من يهددون أمنها القومي؟ أم على مواطنيها الذين يطالبون ببعض الإصلاحات؟ إنه من المخجل والمعيب جدا أن تخسر البلاد سمعتها عالميا من أجل أن تحصل على بعض المعلومات من حساب خاص أو حسابات مغردين آخرين. يا ترى كم من شخص عذب وقتل بسبب هذه الاختراقات؟ كم من أم وأب ذرفوا دموعهم من أجل هذا؟ هل وصلت لأحلامك على جراحهم؟ هل حققت أهدافك حين كانت الكهرباء والسياط تلهب أجسادهم؟ حين كنت تقوم بما تقوم به كانت هنالك طفلة تنتظر والدها، وكانت هنالك زوجة تنتظر شريكها، وكنت تبحث أنت عن صعود سريع على جثث الضحايا والمكلومين. بئس الترقي والصعود. ويبقى السؤال: هل كان هذا مستحقا يا وطن؟ لماذا لي الجوع والقصف لك؟ يناشدني الجوع أن أسألك: لماذا وفي قبضتيك الكنوز تمد إلى لقمتي أنملك وتقتات جوعي وتدعى النزيه؟ وهل أصبح اللص يوما ملك؟ لماذا تسود على شقوتي؟ أجب عن سؤالي وإن أخجلك، ولو لم تجب فسكوت الجواب ضجيج يردد ما أنذلك. ودمعي سقاك الرحيق. أتذكر يا نذل كم أثملك؟ غدا سوف تعرف من أنا، ويسلبك النبل من نبلك. ففي أضلعي في دمي غضبة إذا عصفت أطفأت مشعلك. غدا سوف تلعنك الذكريات ويلعن ماضيك مستقبلك. غدا لن أصفق لركب الظلام، سأهتف يا فجر ما أجملك. هذه كلمتي أقولها وأمشي. ألقاكم على خير. كونوا أحرار.